السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله بخير وعافية. وعذروني شوية الفيديو قديم ايام المطرة. ان شاء الله راح اسوي لكم حلاوة الطحينية، هي تشبه الحلاوة الشكليتية. عندي هنا كوبين ونص طحين صفر وكوب حليب، واذا ما تحطون حليب هم كيفكم يعني، وكوب زيت. وراح اخلي هذه النكهة، نكهة شكليت، او عندكم يعني نكهات جوز هند، هي هاي يعني تصير ويا الحلاوة. وراح اسهسها يعني على النار حمرة كله. شوفوا هنا شلون صار لونه مثل الترابي، الى ان يشقر ويصير يعني اللون اللي اريده بهالشكل. صارت شلون هاي الحلاوة الطحينية، الى ان يصير اللون اللي اريده. هنا عندي راح اضيف له الماء، ماي الحار ويا الشكر. الشكر طبعا على الحلال اللي تردوها، قلاص، انا اعتقد يعني قلاص ونص كافي، حالاته حلوة تصير. يعني كوب هذا الستيل ترى كبير يعني. فهنا اخلطها بشكل سريع، اهم شي تخلطون سريع حتى ما يتكتل، تنخلط بشكل كل زين. يراد لكم شوية ايد سريعة يعني، تستعينون بصديق او مثلي انا يعني. هنا ذبيت عليها زبد على مود يعني الطعم، ويصير بيها شوية لمعة حلوة بهذا الشكل. شاي خلصت، وإن شاء الله تعجبكم هاي الوصفة، وانتظروا.